السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أهلا وسهلا، كيف حالك؟ الحمد لله، شلونك؟ عساك بخير. الحمد لله احنا بخير طيبين. بس قبل لا نبدأ اللقاء يا جماعة، الأستاذة مشاعل يعني بس عشان نكون واضحين، لغتها الأولى هي اللغة الإنجليزية، اللغة الثانية طبعا العربية. أول شيء في هذه الأوضاع وأوضاع كورونا، خلينا يعني ما نقدر نتغاضى عن اللي حاصل حاليا. وش قاعد تسوين في الفترة الحالية؟ وش اللي قاعد تمرين فيه؟ من ناحية شغل أنا قاعد أشتغل من البيت، ولكن للأسف الشيء الوحيد اللي من جد ضايقني هو إنه ما أقدر أطير. إنه أنا كنت أطير كل يوم تقريبا، أو أوكي. يوم ورا يوم، فلما ما أطير اليوم اللي ما أطير فيه يجيني حالة نفسية، لا بروح أطير طقت سدي. فهذا الشيء الوحيد اللي من جد أثر فيني يعني شعوريا. بس الصراحة شوف، من ناحية الحجر في البيت والقعدة في البيت، صح إنه الواحد يوله على الناس أصدقاء وكذا، ولكن ما مرة أثرت فيني وضاق صدري إني قاعدة في البيت، لأنه مشغولة يعني طول اليوم مشغولة. ما شاء الله. ما تصير أطلب منك بس طلب صغير. إيه هلا. طلب صغير بس، لو تقربين من الكاميرا شوي. ايوه يا سلام، ممتاز عظيم جدا. طيب يعني سؤال انا اساله دائما للكل، يعني اي كذا ممتاز. سؤال اساله الجميع، وهو بدايات مشاعل الشميمري قبل لا تدخل في عالم هندسه الطيران وعالم هندسه الصواريخ وعالم، في البدايات حدثيني شوي عن البدايات. شوف، أنا من يوم وأنا صغيرة كنت ملقوفة، أوكي؟ حلو. و إن a good way طبعا يعني. إيه مو كذا بالطبع. فأمي واحد من الأيام أخذتني في عنازة في النفود بالليل. اوكي. وكانت السماء صافية جدا، اوكي، وشفت كثافة النجوم وانا انبهرت، مرة انبهرت انه بفهم وش ذي النقط اللي فوق، وليش هنا في كثافة اكثر من هنا. كم كان عمرك؟ 6 سنين. حلو. فوقتها قعدت اسال كلهم ايش، ليش النجوم هذه ايش مسويه، كيف ما ادري ايش. طبعا كثير يعرف هذه القصة، ويعرف انه انا سالت صارختي وقعدت اسال وصارختي طفشت من كثر ما اقعد اسال اسئله. كل ما اسال امي احس الجواب لسه ما نفعني، وراح اسال خالي وخيلي اللي قدامي اساله انه كيف هذه النجوم، ليش هذه نورها كذا وهذه ما ادري. صار قالت لي اسمع بنت الحلال، فكينا ابلشتينا كثر الاسئله ذي، انا عندي الجواب ولا حد يعرف هذا الجواب. قلت لها طب يلا قولي لي. جابت ورقه، حطت غرة ورمت جليتر، قالت شفتي كيف سويت انا؟ وشالت الورقه صار في نقط طبعا تلمع. راحت قالت لي شفتي ربنا سوى زي كذا، فكينا خلاص. ولا كلمة. بس قلت لها كم طيب كان عمر سارة أختك وقتها؟ كيف؟ سارة أختك كم كان عمرها وقتها؟ بيني وبين سارة سنة و3 شهور، فكانت 7 و3 شهور أقص، أو 7 ما شاء الله. طيب جاء الفضول من بداية يعني عمر 6 سنين، يمكن حتى قبل وأنت تفكرين وش في الفضاء، إيش النجوم، إيش السالفة، إيش اللي صاير، وبعدها استمر إلى وين يعني في خلال مدرستك؟ من ذاك اليوم قررت أبغى أعرف وش ذي النجوم، فالوسيلة الوحيدة لمعرفة وش هناك هو الذهاب هناك. واللي فهمته وأنا صغيرة علشان الواحد يروح الفضاء يجب أن يكون هناك صاروخ. حلو. فأنا قررت طيب يا مشاعل شوفي، ما دام أنت تبين تعرفين وش ذي الأشياء اللي في السماء، والوسيلة الوحيدة إنك تروحين هي إنك تركبين صاروخ وتروحين، أجل خلاص خليك تكونين الإنسان اللي يصنع الصاروخ عشان أصنعه، من أركبه ومن أروح. هذا الهدف. وأعتقد شوف، يمكن أنا عندي جينات طيران من حين، لأن أبوي كان طيار وكان شغف بالطيران من يوم وهو صغير أيضا، فشكله هو في العرق يعني، عرفت؟ فحتى لما كنت 7 سنين أنا actually طرت طيارة قبل ما أسوق سيارة، لأني رحت طرت مع أبوي وكان عمري 7 سنين. ما شاء الله. ففي هذه بذرة الطيران وبذرة الفضاء، وهذه شكلها موجودة من زمان يعني، انولدت وربي حطها فيها. نايس. طبعا نتكلم عن طيران مدني، طيارات عادية يعني، صح؟ اي طيران مدني مو حربي. اولا اذا لقيت واحد عمره 7 سنين يطير طيارة حربية ما اعرف يعني، انت كان فضول الوصول الى الفضاء، فما عاد فيه يعني، ما عاد فيه يعني انا ما عندي مانع اطير طياره حربيه، اقصد من احلامي اني اطير طياره حربيه، ولكن للاسف مو على كيفك، لازم تكون في الجيش. اي. طيب انت قلتي لي في البدايه وانا جود واي طبعا، وبجانب حسن انه انا ملقوفه.
احب اشوف، يعني يمكن هو سؤال شخصي ابغى اعرفها زياده، وين وصلت في اللقافه غير السماء والفضاء، في الاشياء القريبه، هل الفضول هذا دخل معاكي في اي، في اللقافه اللي قاعد اتكلم عليها هي لقافه زينه مو بشينه، مو لقافه يعني حسنه طبعا. ايه، فانه قصدي من يوم وانا صغيره لازم اكتشف كيف الاشياء مصنوعه وكيف تتركب وايش مكوناتها. دائما احب اعرف كيف الاشياء كيف تسوي المفروض اللي هي قاعد تسويه. فمن يوم وانا صغيره كان اول ما يخرب شيء انا كنت مثلا الكهربائي والسباك واللي هو المهم شيء لازم يتفك عشان تشوف ايش المشكله. كنت انا اول واحده اجري خلنا اروح اشوف ايش القصه، وانا ما عمري شفت هذا الشيء، بس قلت اذا فتحته يمكن افهم. سبحان الله اني حاعرف كيف هذه الاشياء. فكان لما الفي سي ار حق الفي سي ار يخرب كنت انا افك كلش وقاعد اطالع في السيركت بورد واقعد احاول اشوف ايش اللي مكسور وايش اللي خربان وقاعد احاول اصلح. والتليفون والاشياء الله يكرمكم في الحمام اللي هو انا قاعد اصلح. طب يتصلح ولا بس افك من باب الفضول؟ بعض الاحيان صلحته وامي انبسطت، بعض الاحيان اضطرينا نشتري شيء جديد. اي برافو، اكيد. بعدين وصلنا الحين مستمرين نفك الاغراض نفك الدنيا وخلصنا. انت درستي طبعا في دراستك في امريكا كلها صح؟ جزء في امريكا وجزء في السعوديه، لانه لما اكتشفوا اهلي انه ما نتكلم عربي احنا قالوا اقول روح السعوديه كم سنه بعدين نرجعي. فرحت السعوديه 4 سنين بعدين رجعت على امريكا. هذه وش الحقبه 4 سنين؟ اي صف كنت؟ خامس الى ثالث متوسط. حلو. بعدين رجعنا امريكا هاي سكول. اذا ما اتذكر يا خامس يا سادس، يعني هذه الفتره الهاي سكول مهم كان في في امريكا. وقبل والمدرسه اللي قبل كان في امريكا ايضا. اوكي. وجزء كان في السعوديه اللي قلت لك عليه. فكان الفضول حتى مو بس للاشياء الالكترونيه، يعني ايضا كان عندي فضول معرفه اشياء طبيه. فكنت في صف اظن سادس او خامس ابتدائي في السعوديه، لما كنت في السعوديه طلبت من السواق يروح يجيب دجاجه بس انه مقتوله هي ميته، بس قلت لي دجاجه الله يخليك بس ابغى اعضائها كلها جوا ما حد يمسك اعضائها، يعني كامله بس راسها مقطوع قضين. اوكي. لانه سمعت بنت خالي حتسوي عمليه يشيلون المراره حقتها. اوكي. فقلت له جيب لي دجاجه بشوف انا كيف اشيل المراره، ما دام هي حتشيل بشوف مراره الدجاجه قبل لا يصير بنت خالي. متاكده بعرف كيف يصير. حس الفضول خلاكي تشوفين هذا. عظيم. طب شفتي المراره؟ شفتها لو كويس انها ما هي حيه كان ماتت مسكينه. كل الاخضر اللي جوا صار كل مكان. عظيم. طيب عظيم. هذا برضه يوديني لسؤال ثاني. الفضول وداكي تشوفين العلوم، تشوفين الفضاء، حاولتي تزاملين الفضول هذا بسورس علمي يعني موثوق او شيء، ولا وين ما يوديني فضولي يوديني؟ تلمي. ايش كنت اقول انا لما امي كانت واحد من الايام امي قالت لي جاي عيد ميلادك وش تبين هديه؟ قلت لها يما جيبي لي كل الموسوعات، ابغى كل الموسوعات، لانه ايام زمان ما كان في لا جوجل ولا هالحركات. لا طبعا. فقلت لها يما جبتي كتب انسايكلوبيديا وقعدتي تقرين فيها. جابت لي يمكن اكثر من 12 انسايكلوبيديا. جزء منها متخصص في واحده عامه والباقيين كل واحده متخصصه في جزء من العلوم، سواء كان فيزياء سواء كان طب سواء كان ما ادري ايش اللي هو. جابت لي 12 او 16 واحده والله ما اتذكر. المهم فكنت And that was your birthday gift. يس انا مره انبسطت لما امي جابت لي اياها كانها جابت لي كنز من ذهب. ما شاء الله. انا I was fighting for Sega Nintendo Sega that's it. يا ما شاء الله. يعني كان يجي بعد المدرسه كنت يعني المدرسه خلينا نقول تخلص الساعه 2 أو 3 ما اتذكر، فكنت ارجع البيت اخلص الواجبات بسرعه عشان ابدا اركز على الموسوعات. بعدين في الويكند كانت اصدقائي يجتمعون ما ادري شو، انا لا عندي بروجكت ابغى اشوف وش اقدم، فاقعد في الويكند امي تهاوشني يا بنت روحي عند صاحباتك، تقول لا لحظه خلنا نخلص شغلي. في باقي لي كتابين ما قريتهم. ما شاء الله عليك. ما شاء الله. ليش ايش كان الهدف اني اقرا الموسوعات هذه؟ بليز. اول شيء اني اتعلم شيء جديد واطبقه. انا كان من يعني ايش كنت اسوي؟ اقرا شيء ومن اروح ارسل السواق يجيب لي اشياء عشان اسويها في البيت.
خلصتي انا الدجاج. امي مسكينه، كل ما امي تطلع برا البيت تقول لي يا بنت لا تشبكين شيء في ولا مكان لو سمحتي، استني لما اكون في البيت. واحد من الايام راحت لي زواج وانا سويت سيركت بورد حقت جرس ونور. استنى امي وش ذا الزواج اللي عيه يخلص، استناها ابغى اشبك، ابغى النور يولع. المهم في النهايه قلت والله ماني مستنيه امي حشبك، شبكته وسمعت طاع في البيت، كل النور قفل في البيت. قلت اوكي هذا وقت اروح انام، رحت نمت. امي تجي تحاول تولع النور ما في شيء، كل الفيوز في البيت يعني انا سويتي ماس كهربائي. اكزاكتلي. فجت امي هاوشتني اليوم الثاني، بس تعلمت منها. صح اني يعني سويت شيء امي هاوشتني، بس تعلمت منها اني انا حطيت الوايرز غلط، حطيت زائد وموجب والمفروض يعني خربطتهم. نعم كذا تعلمت منها. الله يخلي الموسوعه اللي عظيم. خلتني ابدا. والواحد يعني زي ما انت عارفه يتعلم من اغلاطه. يعني اذا انت ما غلطتي هذاك الى الان انت قاعد تذكرين موقف حصل من اكثر من 10 سنين وزياده، يعني هذا شيء عظيم. احنا لسه مستمرين وقاعد اسمع سوالفك الشيقه، واحنا لسه الحين في الثانوي لما درستي. ابغى ارجع اتاكد، غير الانسايكلوبيديا غير الكتب اللي قاعد تقرينها. والله الانسايكلوبيديا كان في الابتدائي. شو الثانوي وش هو الشيء العلمي اللي you backed yourself فيه وصار يعني اوكي انا ابغى اعرف عن هذا الشيء، ابغى ادرس في هذه يعني في وقتك ما كان فيه لا يوتيوب ولا جوجل زي ما ذكرتي، ولا وش سويت يعني؟ بس في الثانوي كان في لكسس نكسس، ما ادري اذا تعرفها. لا عارفيني اكثر. ايه سيرش انجن وقتها. بس anyways في الثانوي انا I did robotics. I did first robotics competition سويته مرتين، وباتل باتس كان يعرض في التلفزيون في قناة كوميدي سنترال. فسويت الثلاثة دولة انه نبني مو بس انا لحالي كمجموعة من طلاب، انه نجتمع كفريق. في الواحد اللي كان في كوميدي سنترال فور باتل باتس انا كنت رئيسة الفريق. في الفيرست روبوتكس كومبيتيشن حق السنتين كنت جزء من فريق. فهو ايش يعني الهدف من هذا الروبوتكس بروجرام كان يعني for high school students للطلاب الثانوي. نعم. بس مثلا هم ايش يقولون لك 6 شهور قبل الكومبيتيشن المسابقه، يقولون لك على فكره هذه الشروط حقت الرجل الآلي، لازم انت الان تفكر كيف تصنعه، ومو انه يعطونكم مثلا علبه فيها كلش، لا انت لازم تفكر من الصفر وشلون اخلي هذا الشيء يسوي كل الاشياء اللي هم يبونها. فاول شيء تفكر وش تبي تسوي وتفهم القواعد حقت مو الامتحان، حقت الكومبيتيشن المسابقه. بعدين تقعدون كمجموعه وتفكرون كيف تحلون هذه المشكله وتخلون الرجل الآلي يسوي هذه الاشياء. هم يطلعون ديزاين يرسمونه يعني اجزاء منه وادري ايش، بعدين تقررون وش المواد اللي حتستخدمونها. فمثلا واحده من المواد انا رحت اتذكر لان كنت في الثانوي، فسقت الى محل الحديد، يعني تعرف محل يبيع حديد. نعم. فشريت شرائح حديد وعواميد حديد وكلش، جبناها في ماشين شوب اللي هو مصنع اللي نقطع فيه الحديد وكلش. وبعدين نطلب اشياء اونلاين من ماك ماستر كار، اجزاء او كان موتورات ما ادري وش، وبعدين نركب كلش، بعدين نروح المسابقه وفزنا ترى first in our division. فزنا اول ناس من 80 متسابقين، وفزنا ثالث مرتبه على امريكا كلها اللي هي 300 تيمز ولا 400 تيمز ما شاء الله. ما شاء الله. طبعا هذا كان نشاط تجاري ما له دخل في الهاي سكول، يعني شيء لتي في شو and you sign and you try صح؟ لا انا my high school كان عندهم لما بدأوا يسوون الروبوتكس بروجرام بدأوا يسوونها لما أنا كنت في الثانوي، فكان جزء من صح إنه ما تأخذ عليه كريدت، أوكي، بس إنه جزء elective زي ما نقول elective. exactly it's an elective. يا إن شاء الله. وش صنعتوا بس بشكل تجريبي؟ يعني أنتوا صنعتوا رجل آلي مرتبة؟ إيه يعني تقريبا أكبر من طولي الرجل الآلي. كان هدفه في هناك يعطونك دايمتر حق كورة لها قطر معين، فأنت هدفك إنك تسحب الكور وأكثر كور تحطها في محل في علبة عالية،
اوكي. هم حاطين المحل اللي لازم تحط الكور مره عاليه، فلازم تسوي، احنا ايش سوينا؟ الروبوت يسحب الكور من تحت بعدين يرفعها فوق. لا يسحبها من تحت يعني بطن الروبوت ويدورها على فوق. طيب بعدين كل زي كانه باكس كذا يطلع هم يرميها من فوق، ففي تلسكوبينج كابابيلتي يعني يمتد، وهم يجدعها من فوق. بعدين في كوره واحده مره قطرها كبير، اذا قدرت تحطها فوق تفوز. فايش سوينا؟ خلينا نفس الروبوت هذا اللي يطلع كذا عنده يد كبيره يمسك الكوره الكبيره ويجدعها على فوق. فكل هذا تبنون من الصفر. نايس، عظيم. طب يعني الحين متاكد 100% تقريبا في 200 شخص قاعد يتفرجون على هذا البث، في عدد منهم كبير في السعوديه. زمان ما كان فيه لا جوجل ولا يوتيوب، الان فيه مواقع او في شيء انستراكتورز واحد يقدر يتفرج عليها، مقاطع فيديو يقدر يتعلم منها، ولا صعب هذا يبغى له احترافيه اكثر؟ لا بالعكس، اذا انت شوف اول خطوه ياخذها الانسان، لانه يعني انا وقتها اول خطوه سويتها في موضوع سمعت عنه او شفته، كنت اتفرج بيل ناي ذا ساينس جاي اذا تتذكر. اوكي فاذا سمعت عنه هناك على طول اروح ادور كتب فيها هذا الشيء. الواحد الحين ما يحتاج يروح لايبراري، اول شيء يقدر يحط جوجل مثلا، نفترض بتعرف على شو الصواريخ، احط صواريخ في جوجل حيطلع لي 700 مليون ملايين الاجابات. صح. اوكي. وحتلاقي يوتيوب شانلز قاعده تتكلم على يوتيوب، يعني ما شاء الله انا اسميها يوتيوب يونيفرسيتي من كثر الاشياء كثيره. ترو. حتى في مجالنا صناعه الافلام والتمثيل والهذا، صح انه ما عندنا معاهد في السعوديه، بس الناس تقدر تتفرج، تقدر تتعلم، تقدر تشوف انترفيو لفلان، تقدر تشوف اشياء كثيره حول الاشياء اللي ودها تتعلمها. عظيم جدا. بعد الهاي سكول في عندهم ريسورسز مره كثيره، فنفترض تروح يطلع على هذه الاشياء يصير عنده فكره اكثر واكثر. زائد في ملايين المقالات مكتوبه في الجرايد وفي اونلاين لايك بليسز، ما ادري يعني في زي مثلا space.com، في كل مكان يقدرون يقرون كثير اشياء. الحين نفترض الانسان تكفى بالاشياء اللي قراها اونلاين، يبغى يتعمق فيها، ما يعذر. ايش يسوي؟ يروح يلاقي وهو قاعد يدور حيبان انه في كتاب يتحدث، يعني you can even تاخذ نفس الكلمه. مثلا نفترض يدرس على هايبريد روكيتس، اوكي حط هايبريد روكيتس حيجيك 700,000 مقال ما ادري وشو، بعدين حيلاقي جوجل حيقول له اوه لقيت كلمه هايبريد روكيتس في كتاب هذا، يروح على الكتاب يشوف اتليست رؤوس الاقلام حق الكتاب، حيعرف انه في تفاصيل اكثر، يقدر يشتري ذا الكتاب او يروح شو اسمه اللايبراري، المكتبه، هي مكتبه ولا وش هو لايبراري؟ صحيح. يروح المكتبه يلاقي كتاب، هم يمسك الكتاب ويقراه، بعدين اذا يحتاج زياده يروح يدور اونلاين، اذا طقت كبل يروح على اليوتيوب شانل حقتي. صح. بعدها رحنا من الثانوي طلعنا الى المرحله الجامعيه. ابغاك تكلميني اكثر، ايش درستي؟ ايش تخصصك؟ شلون اخذتي القبول في الجامعه اللي انت اخذتيها؟ اي اسيوم انها هي يعني مش من السهل انك تاخذ قبول فيها. لما تكون طالب في الثانوي تقدم بدري صح على الجامعات. اعتقد احنا بدينا من سنه 11 اللي هي ثاني ثانوي. اوكي تبدا تسوي الترتيبات وتكتب الاسايز وترتب كل الموضوع حقك. فانا كنت عارف انه المجال حقي حيكون ايروسبيس انجينيرنج اللي هي هندسه طائرات صواريخ ومراكب فضائيه. فكنت عارفه هذا الشيء، فانا قدمت على كثير جامعات. وهو دائما الواحد لازم يقدم على اكثر جامعات علشان ما تدري مين حيقبلك ومين ما حيقبلك. والحمد لله يعني اغلب الجامعات اللي يعني قدمت عليها شو اسمه يعني قبلوني. اوكي عظيم. وانا اخترت اني اروح فلوريدا تك لانها قريبه من كندي سبيس سنتر اللي هو وين يقلعون الصواريخ حقت ناسا. اوكي فقلت احسن اني اكون قريبه منهم. زائد فلوريدا تك اعطوني فوق السكولرشيبس اللي كانت عندي، اعطوني سكولرشيبس زياده اللي هي بعثات زياده، لان انا قدمت كان عندي مو بعث، ايش اسمها سكولرشيب، منحه دراسيه. منحه. فاعطوني كان عندي منحات من شو اسمه من الولايه نفسها اللي هي فلوريدا، زائد
فلوريدا تك اعطوني منحات زياده علشان يبغوني اجي المدرسه حقتهم، انه اوكي انسنتيف. وانا قلت ممتاز، جنب كندي سبيس، انا كل ما طار صاروخ اروح 50 دقيقه اروح اشوفه. هذا فانا رحت عند فلوريدا تك، ويعني I accepted their offer، والحمد لله 75% من الجامعه مدفوع في غطوا لك فلوريدا ستيت، غطوا لك 75% من التويشن. انا كان عندي ما شاء الله الحمد لله كثير من حاجة. واحده اسمها فلوريدا برايت فيوتشرز سكولرشيب، هذه من الولايه. فلوريدا ميداليون سكولرشيب واحده ثانيه من الولايه. زائد كان عندي فلوريدا تك فاكولتي سكولرشيب اللي هي من البروفيسورز حقون المدرسه اعطوني سكولرشيبس. فكان في عده يعني جزء منها كان من الولايه نفسها، وجزء منها كان من المدرسه الجامعه نفسها. عظيم. والباقي انا حضرت شفت لك كم مقابله، الباقي اكملتيه بقرض ما شاء الله عليك. ايه 25% انا اخذت قرض، بعدين الحمد لله 8 سنين دفعته كله. in 8 years يلا عوضتيهم ما شاء الله ما شاء الله. إيه. الله يوفقك. خلصت الجامعه ما وقف الحلم، قلتي ابغى اي نو مور، ابغى اتعلم زياده. فانا ذكرتي لي ثواني بس في البدايه قلتي لي في ساينس، جانب ساينس، وقف عند الدجاجه ولا استمر؟ لا استمر. انت ما تدري وش صار اصلا في الجامعه؟ لا ما ادري، بليز تيل مي. في الجامعه لما كنت اسوي البكالوريوس، واحده مدرسه رياضيات حق من المدرسات، مو مدرسه، بروفيسور حق رياضيات، قالت لي مشاعل انا انصحك انك تاخذين مجال رياضيات ايضا زائد مجال الايروسبيس، لانك كذا از دبل ميجر. ما شاء الله ما شاء الله. قلت لا يلا وش ورانا، سويت دبل ميجر. بعدين طول عمري كان عندي فضول في الطب، فقلت شنو لك مشاعل ايش يعني اسوي تريبل ميجر عادي. رحت كلمت بروفيسور في الطب في جزء الطب من الجامعه، كلمتها قلت لها ابغى اسوي ثالث ميجر، يكون عندي تريبل ميجر يكون طب. قالت لي انا ما انصحك تسوين هذا الشيء، قالت لي اللي انصحك انك تشوفين الكلاسات اللي يحتاجونها الطب وزوديها على الماث شو اسمه والايروسبيس. قالت لي لانه قدمتي على ميديكال سكول يعني كان اذا عندك شهاده طب فيكون انه انت زي كل الناس الثانيين. قالت لي بس اذا قدمتي كانك مهندسه صواريخ حيقولون اوه ماي جاد وش تبي ذي، وحيشوفون ان عندك كل الكلاسات حيقولون نبيها هذه اكثر من الباقيين لانها يونيك. فقلت اوكي المشكله ايش؟ ما كان عندي وقت صراحه. يعني كان انا يعني الواحد تعرف اغلب الناس ياخذون 16 18 كريدت، انا كنت اخذ 21 كريدت كل سمستر. فوين احطه؟ صار 26 كريدت ما حد عنده حاجه. كان صعب جدا. بعد الجامعه دبل ميجر ماثماتكس ايروسبيس، اشتغلتي بعدها فورا ولا ايش صار؟ لا بعد البكالوريوس سويت ماجستير. اوكي. ماجستير في هندسه الطائرات الصواريخ والمراكب الفضائيه، وكان تخصصي صواريخ حراريه نوويه لارسال الانسان الى المريخ، كانت مموله من قبل ناسا. فالحمد لله في الماجستير ما دفعت ولا ريال. ما شاء الله. هذه كانت الماستر، هذه كانت علاقتك في ناسا صح؟ صح، في الماجستير كباحثه ومصممه للصاروخ النووي اللي حيستخدمونه للذهاب الى المريخ. فهذا كان هدف، هذا كان هدف الماجستير. الحمد لله يعني دفعوا الرسوم حقت الجامعه زائد دفعوا لي انا راتب، فقلت هلا والله ما شاء الله ما شاء الله تستاهلين كل خير والله. الله يخليك. طيب خليني ارجع شويه كمان، خذينا الجانب العلمي ابى اوقف عنده برجع له. في سالفه قلتي لي اياها عن الطيران والوالد طيار، والحين في كورونا انت اكثر شيء فاقدتي ما اقدر اطير. وش هو الهوايه؟ حكيني اكثر عن الهوايه هذه. شوف الهوايه صح، الحلو في الموضوع انه اغلب هواياتي تفيدني ايضا. اوكي لانه انا من هدفي هو الذهاب، هو اني اكون انسان يعرف شلون يصنع صواريخ ويصنع صواريخ، زائد يكون الانسان الذي يذهب الى الفضاء كرائد فضاء. فكون الشخص مثلا عنده رخصه غوص، وش عندي الحمد لله. لحظه جايين على الغوص، استني في خلينا نكمل في الطيران. يكون بس انه قصدي كل هذه الامور صح انها هوايه لاني عندي شغف فيها، وايضا تفيدني لانه لما انت تقدم كرائد فضاء
حيشوفون هل هذا الانسان عنده خبره في الطيران، هل هذا الانسان عنده خبره في الغوص، هل هذا الانسان عنده خبره علميه او هندسيه، هل هذا الانسان عنده علم في الفضاء، هل هذا، فيشوفون كل هذه الاشياء. فالحمد لله ربي انعمني انه كل هواياتي اللي مره يعني قلبي فيها ايضا تفيدني في اني في اموري كلها. عظيم. بس ممكن اعرف ايش فائده الدايفنج والغوص في الفضاء؟ الناس تحسب انه يعني بس اتس لايك فن. شوف، البيئه التي تكون فيها تحت المويه قريبه جدا من احساس قله الجاذبيه في الفضاء. فاغلب التريننج او وش مدربين اغلب التدريب حق رواد الفضاء يكون تحت المويه. اوكي. لانه البيئه يهيئك للبيئه قليله الجاذبيه او معدومه الجاذبيه، فمهم جدا. عظيم. انا جاء في بالي والله، قلت هذه الشطحه الوحيده اللي مشاعل لا هدف. طيب بعد الماسترز تفضلي اسمعي، ما ابغى. لا بس انت سالتني على الطيران، فكان عندي شغف من يوم وانا صغيره، وحتى في الثانوي كان ودي اطلع رخصه الطيران، وزعلت على ابوي انه قال لي لا ما حخليكي تروحين تطلعين الرخصه الان، لانه قال لي انت يعني كثافه الاشياء اللي قاعده تسوينها مره ما عندك وقت تروحين تسوين طيران. فبس زعلت عليه. وطلعتي الرخصه؟ ايه طبعا. الحمد لله الحمد لله. طيب بعد الماسترز نرجع للمؤهل العلمي. بعد الماسترز في كثير يعني مثلا انا شخصيا لما قلت عند اهلي مثلا انه والله النكست ابيسود يعني حتكون كويت انترستنج مع المهندسه مشاعل، قالوا لي اوه ما شاء الله اللي اشتغلت في ناسا. عرفنا قبل شوي ان علاقتك الوحيده في ناسا كانت في الريسيرش. عظيم. وين اشتغلتي بعد الماستر؟ بعد الماسترز كان الهدف حقي على فكره اني اطلع دكتوراه برضو في نفس المجال اللي كنت معاه مع ناسا. المشكله كان هناك ضغط مادي. كان 2008 كان هناك تتذكر كان في ريسيشن، هبوط ابن الذين، فتعورت ناسا لانه كل الفلوس حقت البحوث اغلبها سحبوها، يعني كونغرس سحبتها منها لانه كان مو بزين. اجلوها، الوضع الاقتصادي ما كان يسمح. ايه بالضبط. كان ودي اني اكمل على بي اتش دي، وكان صارت لي ظروف معينه قلت خلنا اروح اشتغل. فاشتغلت لاحدى كبار الشركات في امريكا، شركات دفاع، شركه ريثيون، اكيد تعرفونها. معروفه ريثيون. ايه. فاشتغلت عندهم، وهناك اشتغلت على اكثر من 22 صاروخ. ما شاء الله تبارك الله. لمده كم اشتغلتي في ريثيون؟ تقريبا 2 شوي. جميل. يعني اكيد اخذتي خبره كبيره من ريثيون، اخذتي يعني استفدتي. 22 صاروخ. ايه ولا لا؟ ليش؟ شوف، في ناس لما تروح عند ريثيون في ناس يكونون نفس الصاروخ لمده 40 سنه. انا كان حظي زين، ربي يحبني ولله الحمد. ما شاء الله. حطوني في شيء اسمه ادفانس بروجرامز. ادفانس بروجرامز هذا مره يعني سريع. اوكي، من ناحيه يبغون يعني يضغطونك ضغط ما هو طبيعي علشان يطلعون صواريخ جديده او يعني اشياء جديده. فالحلو في الموضوع انه يخليك اكسبوجر اكثر، عرفت؟ طبعا. فانا كان واحد من زملائي في الشغل كان يقول لي انا نفس البروجرام لي 10 سنين وانت كم واحد؟ قلت له قاعد اسوي لك انا في ادفانس بروجرامز، ايش دخلني فيه؟ ما شاء الله. ما يعرف سالفه الدجاجه ولا ما سال كذا السؤال؟ بالضبط، لو اني قلت له عقد الدجاجه. ما شاء الله عليك. طيب بعد ريثيون. بعد ريثيون يوم سبتهم كان السوق في الايروسبيس تاثروا جدا الين بعد 2012 اوكي او 11. فكان كل الشركات الكبرى حقت الايروسبيس سواء كانت بوينغ، لاكيد، كل هذول الشركات كانوا متاثرين من السوق الهبوطي ذا. فما كانوا قاعدين يوظفون، كانوا قاعدين يقولون للناس اللي موظفينهم مع السلامه. فالفرصه اني اروح محل ثاني عشان يعني اتطلع على شيء ثاني يعني غير موجود. فانا كان وقتها عندي حلين، يا اني اقعد ابكي على نفسي انه ما ابغى وظائف، يا اني ابني نفسي بنفسي. فقلت والله خلنا ابني بنفسي. كان عمري 26، قلت خلنا ابدا شركه مشاعل ايروسبيس. وهنا بدات مشاعل ايروسبيس. لاني شفت ايش سويت. انا شفت في شيئين الحين كثير يمكن ما يعرف انه
اول ما بدات مشاعل ايروسبيس بداتها استهداف aviation، استهداف الطيران المدني. اوكي، اول ما بداتها ايش كان الهدف؟ اني ابني طياره اسمها لايت سبورت ايركرافت. هذا يعني جزء، ما حندخل في التفاصيل، بس جزء معين من طبع الطياره، اوكي، او نوع الطياره. ف I actually designed an airplane, a light sport airplane. and كان هدفنا انه نقدمها للمدارس الطيران لانها ارخص وتستخدم للإديوكيشن. يا فهمت عليك. No, not education. This is for training. هذه لتدريب الطيارين. تدريب الطيارين ولا العمل على صنع الطيارات؟ لا، هذه الطيارة هدفها اني انا اصنعها وابيعها على، انت تقدر تشتريها اذا انت طيار انك تلعب فيها عادي، بس انه الهدف كان اني انا اسوي طيارة ارخص لمدارس الطيران علشان يكون تكلفتها اقل، فلذلك يجلبون الطلاب اكثر. فبدال مثلا الطالب يدفع $12,000 عشان يطلع رخصة طيران، يدفع $6,000. عرفت قصدي؟ هذا كان الهدف، اني اقلل قيمة استخدام الطيارة وايضا الوقود اللي يستخدمه كلش. عرفت؟ فكانت الفكرة جدا جميلة وممتازة، ولكن للاسف السعر اللي كنت ابغاه من ناحية مانيفاكتشرنج للطيارة كنت ابغاه سعر معين، ولكن من ناحية المواد وهذه اكتشفت انه ما حنقدر نسوي فلوس، ما حنقدر نسوي فلوس زي الناس بهذا السعر. لذلك قلت بعد سنة كاملة من الدراسات وتصميم واروح اشوف المصانع وكلش، قررت اني يعني اوقف هذا المشروع، وقلت خلنا نركز على اللي قلبي فيه which is الصواريخ. وشفت انه السوق فيه ضعف جدا تام في ارسال الاقمار الصناعية الصغيرة على اساس انه هم العملاء الاوليين وليس ثانويين. اغلب الساتلايتس الصغيرة الحجم يقلعون ثانويين. اخذتي نيش ماركت وقلتي خليني اركز فيه اكثر، لاني عرفت لا it's not only a niche market. I knew انه this market one day حيكون حيكبر كبر مو هائل، الهائل. ليش؟ لانه انا عارف انه التقنيات قاعده تتصغر، فلذلك الاقمار الصناعيه صغيره الحجم اقوى من الاقمار الصناعيه اللي كانوا يسوونها اللي تقلب ليس حقت 20 سنه قبل. طيب زائد الحلو فيها تقدر تاخذ مثلا 25 سمول ساتلايت وترسلهم الى الفضاء وتحطهم في اماكن معينه عشان يكون مثلا يعطيك اكثر كفرج. عرفت قصدي؟ فيو لانش ذم كانهم مجموعه وليس واحد لحاله. فمجموعه هذول الصغار يكونون اقوى مليون مره من واحد كبر بليس. ان شاء الله. طيب انتقلنا من مشاعل ايروسبيس، في لك قصه مع ميامي يونيفرسيتي، في جانب اخر لمشاعل هناك، حكيني عنه اكثر. قصدك في فلوريدا تك في الجامعه ولا؟ لا انت مو بروفيسوره في جامعه من الجامعات. انا عارف اكثر منك يا مشاعل. لا عشان نطيت. هذا بروفيسور في قريب. في يو ام الصراحه يعني الحلو في الموضوع لما كنت ادرس انه كان عندي طلاب طيارين اوريدي، وكانت كل الكلاسات اللي انا ادرسها كنت ادرس تو كورسز. السمستر اللي فات درست 2 كورسز اللي هي فلايت داينامكس وايركرافت ديزاين اللي هو تصميم طائرات، والثاني فلايت داينامكس اللي هو ترى بالعربي ديناميكيه، يعني ديناميكيه الطيران. اوكي يعني كان يعني كان الشيء الوحيد اللي يعني كان يضحك انه الطلاب يحسبوني نفس عمرهم اولا، وثانيا يعني انا كان هدفي صراحه اني اعلمهم قدر الاستطاعه. لانه شوف في بعض البروفيسورز يجون من قطاع بس اكاديمي، فما عندهم مره خلفيه عن القطاع الحياه العمليه، يعني العمليه. في ناحيتي انا كان هدفي، انا انسانه يعني كلفت وعندي امانه اني اوصل معلومات يعني اهيئ هذول الطلاب ل whatever يعني اي شيء هم يبون يسمونه في حياتهم. فكان هدفي انه مو بس اكاديمي، فكنت دائما في نص الكلاس اقول لهم الاكاديميك والساينتفك ستاف والفاندمنتالز، بس في نفس الوقت اربطها في اشياء عمليه صح؟ صح.
فواحد من الاشياء اللي كانوا الطلاب في البدايه كرهوني عليه، اللي كنت ادفهم وادفعهم انهم يصممون كود، او شو اللي هو واتس كودينج، كود، برامج يسوون برامج علشان يحلون المسائل. نعم. قلت لهم من البدايه، قلت لهم يا جماعه، وسالتهم هل عندكم خلفيه كيف تسوون برامج كودينج؟ اغلبهم قالوا لا ما ادري وش. قلت لهم انا نصيحتي، انا اعرف السوق وش يبي من ناحيه عمل، واقول لكم اياها. انتم حتكرهوني الان، لكن انا مستعده يعني اجيكم كل يوم زياده على الكلاسات ونقعد سوا واعلمكم كيف تسوون كودينج، لانه هذا الشيء قلت لهم لازم تنمونه في نفسكم، لانه ما في شركه، ما في اي شيء هندسي حتدخلونه ما حيحتاج هذا الشيء. فكنت ايش اسوي؟ كانوا بعضهم يقولون لي هذا صعب ما ادري شو. قلت له والله سهل. فكنت بعد الكلاسات اروح يعني اقابل كل الطلاب اللي يبون، طبعا ما اغصبهم، بس اللي يبون يجتمعون كنت اقابلهم بعد الكلاسات ونقعد بالساعات علشان اشرح لهم كيف يحلون المساله عن طريق كتابتها في هذا. وفي النهايه بعد ما يعني في البدايه قالوا هذه مره مصعبه علينا الامور، اغلبهم ولله الحمد مدحوني وقالوا للبروفيسور رئيسة الجامعة انه يبوني ادرسهم كل الكلاسات. قالت لهم عز الله راحوا كذا الناس. ما شاء الله ما شاء الله. بس يعني لانها امانة، عرفت؟ هي امانة، فلازم انا اعطيهم اللي عندي. صادق، الله يجزاك خير. طب بالحديث عن السبيس وعن الفضاء، ناوية تروحين الفضاء؟ اي طبعا اتمنى. متى تتوقعين طيب؟ والله ودي اليوم. يا رب يا رب ان شاء الله اليوم. انا جاهزة جدا جاهزة. بالحديث عن جاهزة، وش الشروط اصلا عشان تروح الفضاء؟ ان يكون عندك جزء علمي او هندسي. اوكي، هذا عندي الحمد لله. وان يكون عندك يعني مو بس بكالوريوس وايضا ماجستير ولله الحمد عندي. وان يكون عندك خلفيه عن الاشياء في الفضاء عندي ولله الحمد. وتصميم الصواريخ طبعا هذه عندي، بس مو كل واحد لازم يكون عنده تصميم صواريخ. تقدر تكون مثلا طبيب فور اكزامبل وتروح على الفضاء. فانا عندي هذه الاشياء، زائد الحمد لله عندي رخص طيران مو بس واحده ولله الحمد. جاهزه ما شاء الله، جاهزه. ورخص غوص انا الحين عندي يمكن اكثر من 3 أو 4 رخص غوص ولله الحمد. ويعني خبره. واهم الاشياء كشخصيتك، هل تستطيع ان تكون قائد؟ وهل تستطيع ان تكون انسان يعرف يعني يعرف يتصرف لما يكون شيء emergency، يعني وش هو يعني طارئ جدا؟ هل تقدر تعرف يعني تتعامل مع نفسك ولا لا؟ ولله الحمد اكتشفت عن طريق لما رحت مع كريس هادفيلد في بروجرام استرونوتس، جايين اللي يمرون فيها رواد الفضاء ولله الحمد. كريس هادفيلد الحمد لله مدحني فكثير، فقلت ممتاز الحمد لله اني اون ذا رايت تراك. وبعدين هاوشني في اشياء وانه لازم اصلحها والحمد لله صلحناها. جايين في الحديث عن كريس هادفيلد في برنامج تحدي الفضاء اللي صار في دبي. تكلم وشكر فيك كثير وقال مشاعر ما شاء الله، يعني حديث طويل كان عنك في كل البروجرام. وش شكل لك في البرنامج هذا؟ ايش كان هدفك لما دخلتي البرنامج هذا؟ وش طلعتي منه؟ الهدف حقي هو ان امر في نفس الاشياء اللي يمرون فيها رواد الفضاء، زائد اني اتعلم قدر الاستطاعه واكثر شيء من كريس هادفيلد. لانه كريس هادفيلد راح الفضاء وقعد 166 يوم في الانترناشونال سبيس ستيشن، قاد السبيس شاتل، وايضا هو كان قائد للانترناشونال سبيس ستيشن. فعند هذا هو مدرسه علم، فالواحد يعني يكون حوالينه يحاول يتعلم منه قدر الاستطاعه ومن الامور اللي مر فيها. فكان يحكينا يظهر له في امور طارئه جدا وكيف تتصرف معها، فتبدا تتعلم انت من هذا الشيء. فكان هذا جزء من هدفي. وايضا من الاهداف هي انه يعطيني letter of recommendation. اكيد. وش هي letter ورقه يعني ما ادري وش توصيه ممكن توصيه. فالحمد لله اعطاني هذه الاشياء، وان شاء الله استخدمها لما نقدم على الذهاب الى الفضاء. ان شاء الله باذن الله. طيب تكلمنا عن البرامج، تكلمنا عن جامعه، كنت في جامعه ميامي، كنت بروفيسور صح؟ يا University ميامي. يا في شيء حدث بفرنسا. وش صار في فرنسا؟ ما يمكن قاري معلومه خطا انه في فرنسا كنتي برضو تدرسين او شيء ولا لا؟
لا كان في فرنسا كنت مستشار هناك. جميل. في ايش؟ تواريخ ما شاء الله. ومجال يعني. ما شوف شاء الله. كثير ناس تقول لي، كثير ناس تسأل تقول لي ورينا شغلك، ورينا ما اقدر، ترى هذه امور حساسة جدا. يس انا اقدر اوري مثلا فيديو حق الصاروخ اللي انا صنعته في مشاع الايروسبيس لانه عندي صلاحيه لهذا الشيء. اتس بابليك دومين، بس في اشياء لا استطيع التحدث فيها اصلا. ما طبعا في السعوديه ما كان فيه الشيء هذا من زمان، الان صار في سعودي سبيس كوميشن، ومن فتره صرت اشوف تعاون بين مسك ومايكروسوفت في اكثر من دوره، وفي موسم الرياض اللي فات كان في جزء بسيط لرواد الفضاء. وين شايف الشيء هذا رايح يعني؟ انا مره مبسوطه انه ولله الحمد عندنا هيئه للفضاء، الهيئه السعوديه للفضاء. هذا يعني خطوه من الاحلام، لانه انا اتذكر من يوم وانا كنت في الثانوي والجامعه وغيرها انبح حلقي ترى نحتاج وكاله فضاء، ترى نحتاج والحمد لله صار هذا الشيء، فانا مبسوطه. فهذا يدل على التقدم الهائل اللي قاعد يصير في السعوديه. زائد عندك يعني وعندهم يعني اشياء مره مهتمين فيها، يعني حتى في التعليم وكل هذه الاشياء من ناحيه دفع المجتمع ليكونوا مجتمع يعني متعلم، وايضا انهم يكون عندهم وظائف في نفس المجالات اللي يتعلمونها. عرفت قصدي؟ فالحلو ايضا في الموضوع انه من فيجن 2030 جزء منها ان تكون السعوديه من الدول المصدره وليس الدول المستورده. فلذلك حيكون هناك عده مشاريع، سواء كانت في مصانع في مجالي، حتى في مجال الدفاع. يعني حتى مجال الدفاع مكتوب 50% من الامور الدفاعيه يجب ان تصنع في السعوديه. هذا شيء مره كبير، وهذا شيء يعني مهم جدا، لانه هذا يولد مصانع فيها تحتاج الى ناس عامله وفاهمه وكلش. فاللي قاعدين نشوفه انه هناك تحول الى تصنيع وناس جدا يعني علمها عالي جدا، انه يفهمون هذه الامور الدقيقه، سواء كانت في الدفاع، سواء كانت في ميكانيكال انجينيرنج، في سيارات ان شاء الله في المستقبل، او صناعه الطائرات ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. وزي ما يقولون دائما الحلم دائما يبدا بخطوه، احنا ما شاء الله بادين باكثر من خطوه، وهذا شيء عظيم. قبل لا ننهي وندخل للكويستشنز، ما شاء الله انت استلمتي 2 اووردز في السعوديه في 2015 كانت عن الانسبيريشن، في كمان ما شاء الله، وفي كمان في عن الاستاتيك اتشيفمنت اخذتيها من الملك في عنيزه في مسقط راسك، يعني فروم عنيزه تو عنيزه، يعني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا شرف كبير لي الصراحه، يعني مهما حاولت اصف لك اياه لا استطيع، الكلمات لا تستطيع يعني انها توصف لك. يعني انا قابلت الملك وقابلتي مو باي شيء، قابلتي بشيء ما سواه احد غيرك، ما شاء الله عليك. يعني فخورين فيك يا مشاعل، يعني بصراحه شيء مره رهيب. الانستغرام يقفل علينا في ساعه، فلتس موف اون على السريع، ناخذ لنا كويستشنز كذا من الجمهور. يلا. والله في اسئله تكنيكال، بس خلينا ناخذ هذا سريع. مثلا يقول انا طالب في مجال الطيران، ايش النصيحه اللي توجهينها لي؟ طيران انه افيشن كطيار يعني. اعتقد استاذ مشاعل بس عشان الكويستشنز تغطي على الوجه، فبس نعطي سبيس لها. نقطة يعني لا الله يسوي. يلا طيب من ناحية مجال الطيران، النصيحة اللي أعطيك إياها هي أنك تكون تعرف تتصرف في أمور طارئة. هذا من أهم الأشياء. فركز على إذا أنت قاعد تدرس مثلا برايفت بايلوت، ركز على كيف الليست تشيك ليست، وأنك تدرس زي الناس ان شاء الله باذن الله. another quick question، وش نوع الروبوت اللي ممكن تنصحين فيها كبدايه في هالمشوار؟ انصح ان يكون الانسان يشتري روبوت كيتس. اذا ما عنده خلفيه كيف يسوي روبوت، في امازون اللي هو سوق.com اعتقد في السعوديه، ما ادري اذا عندهم، بس عارف انه في امازون تقدر تشتري علبه فيها كل الاشياء اللي تحتاجها وانت تبدا تركب. فمنها كل ما تبدا تركب حتتعلم وشلون ايش الاشياء اللي تحتاجها عشان يسوي الروبوت هذا الشيء. سؤال آخر يقول كان في طلاب عرب عندك من اللي درستيهم في الجامعة؟ كان في واحد طالب بعدين اضطر علشان هو مسوي كورس معين، اضطر يروح يعني كان في أول أسبوع بعدين راح لأنه اضطر إنه يمشي.
طب جميل. سؤالنا الأخير لأنه الوقت قاعد يمشي علينا، هل ممكن مشاعل يوم من الأيام تصنف نفسها رائدة فضاء بدل مهندسة صواريخ؟ انا اعتقد مهما صرت حكون رائدة فضاء ومهندسة صواريخ بإذن الله. بإذن الله. الاثنين. لا بإذن الله. طيب الأسئلة كثيرة، أبى أحط هذا السؤال لأنه ما أقدر أشيل الأسئلة، لأنه لو سمحتوا احفظوا البث، حنحفظ البث بإذن الله. أبغى أسوي معك سبيد راوند، للأسف ما أقدر أشيل الكويستشنز هذه، دائما تعلق معانا. أبغى توب فيو فروم يعني يور هيد، يعني الجواب السريع اللي ممكن يكون، يعني ما نتعمق. وش الجانب الممتع في عملك؟ سوري. الجانب الممتع في عملك. الصعوبة. طيب ايش الجانب المخيف في عملك؟ عدم وجود فلوس. اوكي. تكلمتي عن انعدام الجاذبية قبل شوية وهو فن، هل هو فن زي ما احنا نشوفه؟ 100%. رهيب رهيب. مادتك المفضلة في المدرسة؟ رياضيات. طبعا. كتابك المفضل؟ Gravity by Tess Gerritsen. عظيم. مين قدوتك؟ قدوتي أمي. جميل، الله يخليها لك. أفضل فيلم خيالي علمي؟ This is a tough one. خيالي علمي أو خيال علمي، يعني فيلم عن الفضاء، فيلم. مشكلة أنا أنسى أسامي الموفيز. أوكي. أنا one of my favorite movies is October Sky، بس ليس خيالي، حقيقة. أوكي. مغني تحبينه؟ مغني ولا دي جي؟ You can say that عادي. تيستو. عظيم. أكثر مهارة مهمة في عالم الفضاء؟ التصرف عند الطوارئ. حلو. أول شيء بتسوينه لما تنزلين القمر بإذن الله؟ أسجد من الفرحة. إن شاء الله، الله ينولك إياها إن شاء الله. هل ممكن إنك تعيشين في المريخ؟ علميا ولا يعني هل أبي؟ إذا فتحوها بتقولين يلا مشينا؟ يلا ورانا أكيد. بسم الله. طيب أبى أقول لك كم كلمة، أو يعني تقريبا 6 كلمات، وتعطيني أول شيء يجي في بالك فيها. مثلا بلوتو. نار بلانت. alright. الأرض. موية. حلو. الجاذبية. الكرة الأرضية. مركبة فضائية. International Space Station. فيوتشر. المستقبل. وانت قلت لي اول شيء يجي في مخي. هي عادي. المستقبل. المستقبل. نستكشف الفضاء اكثر. اوكي. سبيس اكس. صواريخ رهيبة. شكرا جزيلا لك. لقاء ممتع معك، يعني صراحة ودي ما أقفل وناخذ ساعة ثانية، بس هذا الانستغرام حدنا في ساعة. شكرا أستاذة مشاعل. شكرا لجميع المستمعين. شكرا لك، شكرا جزيلا لك، وافقتي تطلعي معنا، وشكرا على اللقاء اللطيف الجميل. يعطيك ألف عافية. الله يعافيك والله. تسلم. شكرا جزيلا. مع السلامة.